بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عمر بالفقيه، وفي درس اليوم بوريكم كيف تحولون لعبتكم في اليونيتي إلى أجهزة الأندرويد، وهذه واحدة من أهم المميزات اللي موجودة باليونيتي. بضغطة زر تحول لعبتك إلى أي نظام تشغيل ثاني، وعشان تصدرونها للأندرويد نروح عند فايل Build Settings، وزي ما تشوفوا عندنا هنا الليستة من البلاتفورمز أو أنظمة التشغيل. البلاتفورم اللي قدامها شعار يونيتي معناها هو البلاتفورم اللي نصدر له حاليا. إذا تبغوا تحولونها لأي بلاتفورم تحت مكتوب سويتش بلاتفورم، تروح للأندرويد تسوون سويتش بلاتفورم. أما إذا ما كان موجود عندكم تضطرون تحملون ال SDK، وعشان تحملون ال SDK نروح عند Unity Preferences External Tools وننزل تحت عند الأندرويد مكتوب ال SDK وال JDK. هذه الحاجتين الأساسية اللي لازم تحملونها. إذا ما هي موجودة عندكم تضغطون على داونلود ويفتح لنا هذه الصفحة، تسوي داونلود أندرويد ستوديو، يحمل لنا برنامج الأندرويد ويجي معاه ال SDK، وبعدين نضغط داونلود على الجي دي كي، يفتح لنا هذه الصفحة. نختار الجي دي كي من هنا، تسوي داونلود وبعدين تختار إذا أنت ماك ولا ويندوز ولا لينكس. طبعا لا تنسى تسوي accept وتحمل، وبعد ما يتحمل تسوي له install أو تثبيت. لأنه موجود عندي فما راح أسوي install. وبعد ما تحمل الاثنين نفتح الأندرويد ستوديو ونروح عند tools Android SDK Manager، وزي ما تشوفون عندنا هنا إصدارات ال SDK. تسوي تشيك او صح للي تحتاجونها وتسوون اوكي. وقبل لا نروح نشوف الاندرويد اس دي كي لوكيشن، موقع الاس دي كي فين موجود، نحدد عليه ونسوي له كوبي كنترول سي او كمان سي في الماك، نروح لليونيتي. وبعدين هنا تقدر تسوون براوز وتختارون المجلد او الفولدر اللي موجود فيه الاس دي كي، او تسوي له بيست هنا او لصق. وبعدين عند الجي دي كي مكان ما حملتوا الجي دي كي تختارون المجلد اللي سويتوا فيه تثبيت وتختاروه. وبعد ما خلصتوا تروحوا عند Build Settings من هنا، File Build Settings أو Command Shift B أو Control Shift B. نروح عند Player Settings، نغير بس Settings اللي موجودة هنا. Package Name نسميها أي شيء أو بس. بعدين نسوي Build and Run، نسميها Game 1 Save. وبكذا صارت اللعبة متوفرة على الأندرويد. وهذه نهاية الدرس. إذا كان عندكم أي سؤال أو استفسار أو مشاكل واجهتوها اكتبوها في الكومنتس تحت. وإذا ما أنتم مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا عشان توصلكم دروس زي هذه أول بأول. كان معكم عمر بالفقيه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.